الو، حياك الله ابو سرامية، الله يساعدك، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. نعم ابو سرامة، لا زحمة عليك، وين صرتوا؟ قل لي بتشكيل الحكومة. ايه يا اخي الخاطر الله، قلت لك عادل عبد المهدي تعطيه الوزارة مال النفط. نعم يا اخي، وزارة المالية شو تعطي له يا مالي نوري؟ عاد والله نخرب. نعم يا علاوي، وش طيته؟ وزارة المالية، وزارة المالية بيها استفاده والله، هواي كلش بيها استفاده. ايه يا باشا، احنا هم نريد لنا حصة، ترى احنا من النفط هم نريد لنا حصة، باكر يشتري لنا طري شيء من عندي. نعم ايه خويا، شوف اذا ما تنحل شغلتكم وانت وعادل عبد المهدي ويا علاوي شغله نسويها عشاير. نوري لا تلعب، لا تلعب وياي، صدق واحد تقدر وحدي لك. نعم صحيح، وياك جندي وركان وياك. ليش بلا اهم اريد اسالك سؤال، لماذا قصيته من ذاك يوم 60,000؟ شنو يعني اكو الميزانية يعني ناقصه شنو؟ صحيح رواتبكم على 17 مليون انتم. ايه نعم نعم، يعني راح ترجح لي 60 انت. تاخير رتبه، يعني ما تاخير رتبه انا لك قاصد بيها انت؟ نوري جماعتي صاروا عرفها نوري. نعم الله يستر عليك، بارك الله بك. انا عادل الليلة اروح لعادل وهو علاوي، اروح لهم الليلة، الليلة منتظرهم، الليلة بالقهوة منتظرهم. ايه نعم، شاي شاي جبنا شاي شاي. نعم نعم نعم. سن الذيب، سن الذيب كلها تقول احنا عد عينا نوري. صحيح عد عيناك والله العظيم نموت قبلك. خايب خيولون شنو مهدي، شنو عدد المهدي، شنو لا يلعب ذيله والله العظيم عدمه. احنا نريد نريده والما نريده نطردوه. يلا مع السلامة، رصيدك خلص راح احولك دولار ومراتبك غريب. يلا مع السلامة، حياك الله.